وكانت ماشي غير حنا بوحدنا، القسم كامل عامر، كلشي هاز التليفونات. كان ناض الصداع على قبل فاطمة الزهراء، حيت ملي خداو ليها التليفون كلشي بدا يغوات، لا ما تاخذوش التليفون، كنا كنقلو، علاش تخلو وحدين وحدين لا. صافي الاستاذة خدات من عندي انا التليفون، جا المدير خداو التليفون، مشاو شافو، قال لي لا كانت كتنقول هادي. لقينا البوليس اصلا في المدرسة كيتسناو حالات الغش و كيتسناو شكون اللي خداو من عندنا التليفونات، قالوا لنا كنتو هازين التليفون في وسط ال classe اليوم. صافي داوني انا وفاطمة الزهراء، خلاو حتى المدرسة كامل الخوات، داونا في السيارة، داونا للدائره، جلسونا بقاو كيستجوبونا كيفاش، شكون صيفط لكم، علاش درتو، علاش هادي، حسب التواجد ديال صافي. من بعد قالوا لنا غيكون اجراءات وانكم غتمنعوا من الامتحان، ومن بعد غادي تمشيو لديوركم. عيطوا على الاباء ديالنا، كلشي جا، قلنا غادي تحل المشكل، اللي كاع يمنعونا من الامتحان ماشي مشكل. شوية قالوا لنا لا غادي تبقاو، غادي تدوزوا 48 ساعة. قلنا ماشي مشكل، كانت 48 ساعة غادي نمشيو لديورنا، المهم غادي نمشيو. قالوا لنا لا غادي تدوز عاوتاني عند الوكيل، وكيل الملك. دزنا عند وكيل الملك، من بعد قالوا لنا عندكم الحساب. صافي هذيك هي الصدمة فاش غاديين بينا وحنا ما عارفينش فين غاديين، هذيك البلاصة اصلا عمرنا شفناها ولا عرفنا فين كاينه ولا. صافي دخلونا وبداو كيديروا معنا شي اجراءات خصني ياخذوا لنا التصاور، ايوا هادي من الاول. مزيان مزيان.